بعد ما انتهت المقابلة ديال النادي المكناسي ضد الوداد البيضاوي ب2-0، والنتيجة اللي صراحة خلاتني انني نتحسر على هذا المستوى الدنيء اللي ظهر به الفريق اليوم. وصراحة هذا الشيء ما كيعجبش، حيت انا كنشوف شي لاعبين الهمه ديالهم ماشي انهم يمثلوا الفرقة ولا يتقاتلوا على الفرقة، ولا ما فيهمش ديك النفس على الفرقه. كنشوفهم على انهم كموظفين وكيتسناو فقط المبلغ الشهري ديالهم اللي غادي يتلقاوه من الادارة لا غير. وما ديك النفس ولا ديك القتالية في رقعه الميدان، راه كنشوف شي وحدين باردين. من الاخر، يا تلعبوا معنا رجال يعطيونا شبه الثقه. واحد الفيديو الدراري طحت فيه في ال social media وما بغيتش نخليه يمر مرور الكرام، حيت فيديو كيهم اي واحد مكناسي غيور على هاد المدينة هادي وغيور على هاد الفرقة هادي. هاد الفيديو ديال واحد البنية ملائكة بمثابة بنتنا حنا كمكانسه، وشوفوا الدراري كيفاش تحسرات وبكات على النادي، بكات على النادي بعد ما خسرنا في المقابلة ضد الفتح. وهاد البنية هذه للاشارة راه كانت في الملعب في الرباط وكتشاهد المقابلة بصفة مباشره، يعني بنت ب1000 رجل من الاخر. وهاد البنت جاتني رجوله على بزاف د المرايقيه اللي كيلحسوا البراني على ود الفرقة ديال مدينتهم. ودبر راس لاي واحد، انا ما سوقيش في هذا الشيء هذا، كل واحد والاختيار ديالو، ولكن انا راه كنجي نيشان نيشان وما كنبقاش نعوج الهضرة وكذا. المهم دابا الدراري نشوفوا هذا الفيديو هذا، ونبغي من مكانسه حاجة واحده، حاجة واحدة اللي بغيها من مكانسه، ال partage ال maximum باش هذا الفيديو هذا يوصل للادارة ديال النادي المكناسي، حيت هذه البنية هذه خاصها يتنادى عليها من الاداره. يعني حاجة عادية هذه النقطة هذه، راه بزاف د النوادي اللي كيديروها، علاش حنا النادي ديالنا ما يديرهاش؟ وهذه راه فقط كما تنقولوا بادره انسانيه تجاه الطفلة هذه، لحقاش كتعشق الكوديم وبكات على الكوديم حيت خسرات في الفتح، ضد الفتح عفوا. يعني ضروري هاد البنية خصها يتنادى عليها وتاخذ واحد الهدايا او واحد التكريم لها كمحبة للنادي المكناسي. شوفوا معايا الفيديو الدراري. صافي بركة عليك، صافي وصافي حبيبي ديالي. دموعك غاليين روعه، دموعك غاليين يا بنتي، والله يحفظك لينا. واش غادي نقول لك، نتمنى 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 ان هذا الفيديو يوصل للادارة ديال النادي المكناسي ويتنادى على الطفلة هذه، حيت الطفلة تستاهل التكريم. من الاخر بارطاجوا ال maximum الدراري هذا الفيديو هذا، وتحياتي لجميع عشاق النادي المكناسي فين ما كانوا.